سلام البنات، أهلا وسهلا بكل وحدة راهي تشوف الفيديو تاعي ودخلت الفيديو تاعي نقولها مرحبا بك. في فيديو اليوم راح نطيب الشخشوخة، وطبق جزائري تقليدي معروف في الشرق الجزائري خاصة. المهم في هذا الطبق خاصة نحضروا خليط الطماطم والثوم والبصل. نغسلوهم نقيوهم ونقشروهم. بالنسبة للطماطم أنا نستعمل طماطم تاع الحب لا أكثر لا أقل. كاينين بزاف اللي يقولوا لي الطماطم تاع الحب ما تخرجش المرقة حمراء. هي في الصيف كي تكون حمرا مليح تخرج المرقة حمرا ما شاء الله، ما كاينش بحاجة الطماطم تاع البوايض. أمي في الشتا كيما الوقت اللي رانا فيه تعود شوية صفرا هكذا ماهيش حمرا، صح تطلع ماهيش حمرا مليح. لا علينا، أنا بالنسبة ليا نفضل نستعمل طماطم تاع حب ما تجيش المرقة حمرا، وما نستعملش تاع البوايض. هذا الأمر مسألة خيارات وأذواق وكل واحد واش يحب واش يفضل. المهم قصيت الطماطم والثوم والبصل تاعي بعد ما نظفتهم ونيطويتهم وحطيتهم في محضرة الطعام ولا الهاشوار باش نرحيهم مليح مليح. المهم رحيتهم مليح، حطيتهم في لاكوكوط تاعي. بالنسبة للحم هو طبق الشخشوخة كيما راكم تعرفوا بالكل. يحتاج لحم حمرا، يحتاج دجاج، يحتاج كيما نقولوا حنا لحم بكمية مليحة. لكن أنا بالنسبة ليا كي نسخف على الشخشوخة ولا وليداتي يحبوا ياكلوها ولا مانيش مضطرة باش نستعمل كمية كبيرة تاع الدجاج ولا تاع اللحم. لا نستعمل الشيء اللي كاين عندي. كيما هنايا راني استعملت برك واحد لاكاركاس تاع ستيرة تاع الدجاج. يعني ستيرة تاع الدجاج نحيت منها اللحم اللي بزاف وخليت شوية تاع اللحم فيها ما نقيتهاش مليح مليح، وحطيت راح ندير بها الشخشوخة تاعي. أهم حاجة كي تستعملي مثلًا اللحم بكمية متواضعة يعني غير شوية. essayي إنِك ما تكتريش بزاف الما في لاكوكوط تاعك باش تجيك المرقة بنينة. بالنسبة للتقلية تقدري تقلي بزيت صونغو ومع شوية زبدة، تقدري تقلي بالزبدة والسمن، تقدري تقلي بالزيت وحدو، تقدري تقلي بالزيت وشوية سمن. أنا نقلي غير بالزيت خاطر مش ما نحبش اليدان بزاف، ديجا الشخشوخة رايحين نخضروها ونستعملوا شوية سمن. على بها نحب أنا نقلي غير بالزيت، ما نستعملش معاه زبدة ولا سمن ولا، وكل وحدة كيما تحب. المهم هنا بالنسبة للخضرة أنا استعملت الخضرة اللي عندي، كان عندي شوية زرودية في الفريجيدار، شوية جريوات. قشرت الجريوات عفوا الزرودية تاعي، نقيتها غسلتها كيما راكم تشوفوا هنايا، ونحيت لها دوك الزوائد تاعها وقصيتها ودرك نحطها مع شوية حميصة في لاكوكوط. بالنسبة للجريوات على بالكم الجريوات تحطوه غير مع الاخر، ما تحطوش مع الاول خاطر ما يحملوش كثرة الطياب. المهم هذا بالنسبة للتقليات تاع لا كوكوط. أما بالنسبة للشخشوخة يا البنات خاصكم الشخشوخة خاصكم الماء تعرفوا كيفاش تحطوه، ماشي ما تكتروش الماء، مي تعرفوا كيفاش تحطوه. يعني الشخشوخة باش ما تجيش معجنة وما تجيش لاصقة في بعضها، خاصكم تعرفوا كيف تحطوا الماء ووقتاش تحطوا الماء. يعني لو كان تحطي الماء تكتري الماء بزاف رايحة الشخشوخة تاعك تلصق في بعضها وتتخمر وتعود ما عندها حتى كو ما عندها حتى بنة. على بها تبعوا معايا مليح. المهم هنا كيما راكم تشوفوا راح نحط الحميصه والزروديه تاعي. كيما راكم شفتوا انا ما حطيتش الماء بزاف في لاكوكوط تاعي خاطر ما كترتش اللحم باش تجيني بنينه. المهم هنا غلقت لاكوكوط تاعي ورايحه ندور نبدا نخدم في الشخشوخه تاعي. كما قلت لكم يا البنات على الشخشوخه خاصكم تعرفوا كيفاش تحطوا الماء ووقتاش تحطوا الماء. بالنسبه للشخشوخه كما قلت لكم مع الاول ندهنوا الكسكاس نتاعنا ونحطوها هكذا تفور بلا ما نمسوها، نخرجوها هكذا من الساشي ولا ما باليش انا الشي اللي راكم حاطين فيه الشخشوخه تاعكم، وتحطوها ديريكتومون في الكسكاس هذاك اللي تكونوا ديجا دهنتوه بالزبدة ولا بالسمن. كي تفور المرة الأولى بداو خدموا فيها، كي تفور المرة الأولى حطي فيها شوية سمن مادامها ولا زبدة ولا مارغرين مادامها سخونة وحركي مليح، ومن بعد تجيبي الماء. هنا في المرحلة الأولى بعد التفويرة الأولى يا البنات الماء ما خصكمش تكتروا الماء، حطوا الماء بحيث انها كيما جوست كيما تشمخ، كيما تبدا تشمخ هذيك الشخشوخة تاعكم تحبسوا الماء، يعني ترويوها شوية برك، ما تعمروهاش بالماء، شمخوها برك. المهم إنه الماء هذاك كيما نقولوا تعود مشمخة تعود مدية كيما نقولوا، ما تعمريهاش بالماء. في هذه المرحلة لو كانت تكتري الماء الشخشوخة تاعك رايحة تخسر كامل وتجي معجنة وتجي لاصقة في بعضها وما يقعد لها حتى كو. هكذا البنات ما تكتروش الماء في المرحلة الأولى بعد التفويرة الأولى برك
برك شمخوها نديوها هكذا وخليوها تنشف. كي تنشف عاودوا فوروها المرة الثانية. كي تفوريها المرة الثانية زيدي عاودي حطيها في السنيوة تاعك، زيدي حطي شوية سمن ولا زبدة، حركيها مليح باش تذوب في هذيك الشخشوخة. في المرة الثانية بعد ما تفوريها المرة الثانية يا البنات، هذاك الوقت كتري لها الماء، شمخيها مليح، ماشي تويها كيما نقولوا معمرة بالميمان، لا لا، شمخيها رويها مليح مليح وزيدي خليها تنشف. كي تنشف لك زيدي عاودي فوريها المرة الثالثة. درك المرة الثالثة حطي لها الماء، ماشي ما قليل كيما المرة الأولى وماشي ما بزاف كيما المرة الثانية، بين وبين. شمخيها شوية شوية هكذا وزيدي خليها تنشف وزيدي عاودي فوريها المرة الثالثة. هكذا البنات كي تفوريها المرة الثالثة هكذا تكوني خلصتي الشخشوخة تاعك ووجدتيها. هذه هي الشخشوخة تاعي أنا بعد ما وجدتها. هذه هي البنات، وصحة فطوركم، بقاو على خير وتهلاو في رواحتكم. السلام عليكم.